À la maison, je ne sais pas, parce que je n'ai pas du tout connu son ménage personnel. Mais j'ai tout de même connu sa femme et j'ai l'impression que pour lui, une femme était l'égale de l'homme, absolument. En tout cas en politique, certainement. Certainement. هل يستطيع الرجل السياسي أن يجمع في آن واحد بين عدة مسؤوليات؟ طبعاً هناك أولويات والتزامات. فضاء الأسرة ومشاكسة الأطفال هو بمثابة نقطة توازن في حياة السياسي. كان كيحترم المرأة، كيحترم يعني لا شخصيتها ولا يعني ما كان حتى شي. كان عندها الكلمة ديالها، كانت عندها يعني الوجود ديالها، كانت تعبر عليه ما كان حتى شي. ما كنظنش بان كان شي فرق كبير ما بين ما كان كيصرح به وكان كيقول والدور يعني اللي كان كيبغي المرأة تلعب حتى في داخل المنزل. هذا نقول لك بان الحياة ما كانتش دائما سهلة مع عبد الرحيم، لانه هو كان راجل عصبي وكان كيعيش على اعصابه، ولكن كان كيجبر راحة مع في وسط العائلة، في وسط الجو ديال في وسط ولادو. كان كي مع الأصدقاء، بعض الأصدقاء. ما يمكنش الإنسان يتصور عبد الرحيم يفرض الأبناء ديالو ولا أي أحد أفكاره السياسية. أنا شخصيا ما تقربت منه، حاولت نفهم شخصيا، ولكن كانت عنده سلطه بطبيعه الحال، سلطه معنويه اكثر ما هي ماديه، لان الماديات ما كانش كيهمل الماديات. سلطه معنويه حاضره يعني على مستوى الشخص وعلى مستوى التاريخ ديال الشخص وعلى مستوى المسيره النضاليه والسياسيه ديالو. كتفرض راسها بوحدها، ما يحتاج الانسان يجي يفرضها ولا يقول لك يحاول يستقطبها، بحيث اننا حنا 4 ديال الاولاد، ولكن كنا ماشي كيف كنا كل واحد عنده الميول ديالو، كل واحد عنده الاختيار ديالو، كل واحد عنده مختلفين. ما أن بدأ الانفراج في الجو السياسي يفتح أفقاً جديداً، حتى امتدت يدي مجهولة إلى عمر بن جلون النقابي والمنظر لتغتاله في 8 دجنبر 1975. عمر بن جلون كان يختزل صورة المناضل الذي كرس حياته للطبقة العاملة، ولذلك قال عنه عبد الرحيم بوعبيد يوم دفنه: أنت يا عمر هو الحزب. تشاركوا في الذكرى في الدار البيضاء، في ذكرى عمر بن جلون، ولما ذهبت إلى هناك اجتمعت بالمكتب السياسي، استدعاني هو للاجتماع بالمكتب السياسي وتذاكرت معهم في هذا الموضوع. سي عبد الرحيم بوعبيد هو رجل يحتاج إلى الإقناع، لأنه رجل متفتح، مش رجل منغلق، رجل متفتح. أنا لما اتصلت بهم قلت لهم: اسمعوا، قلت له سي عبد الرحيم بوعبيد، أنا سأشارك معكم، ولكن أنا عندي واحد السؤال غادي نطرحه عليكم. وكانوا حاضرين أعضاء المكتب السياسي وأنا معهم. قلت له: قل لي لماذا لا تتحدث جريدتكم عن الإسلام؟ قلت لهم: أنتم تعيشون في وطن مغرب مسلم والإسلام له مبادئه. قلت له: ربما أنكم الإسلام هو أشد تقدمية مما تظنون. قلت له: لماذا لا تتحدثون عن الإسلام؟ وجرت مذاكرة ودار فيه الدكتور الله يرحمه عبد اللطيف بن جلون، قال له: هاش نقول لكم السي عبد الرحيم بوعبيد، ديما تنقول لكم هادشي.
بعد مذاكرة ومناقشة اقتنع السي عبد الرحيم بوعبيد رحمه الله، اقتنع بالفكرة. قال لي وتفضل أنت، احنا فاتحين لك الجريدة، تفضل اكتب. قلت له سأكتب. لإحداث تقارب بين القوى السياسية المعارضة والحكم احتاج الأمر إلى 5 سنوات. تدابير جديدة اتخذت بهدف تنقية الأجواء السياسية. الانتخابات الجماعية والتشريعية 1976-1977 كانت إشارة لانطلاقة المسلسل الديمقراطي. الاتحاد الاشتراكي كقوة سياسية من عدة مكونات غالباً ما كانت تطفو على سطحه بعض الخلافات قد يثيرها قرار ما. فالحزب مع الأسف انجرف، الحزب أو بعض قياداته انجرفت وراء ذلك الجو الانتخابي، وحاولت أن تغير أو تحول الحزب إلى وكالة انتخابية كما قلنا. ومن هنا بدأ الصراع داخل الحزب، وخاصة وتجلى وتفجر في المؤتمر الوطني الثالث في ديسمبر 1978. فمن هنا بدأت البوادر تنمو لما حدث في 8 مايو 83. ولكن تخللت تلك المسيرة عدة محطات، وأذكر منها بالخصوص قضية الانسحاب من البرلمان في أكتوبر 81. وهنا يمكن أن أتقدم بتحية خاصة للأخ عبد الرحيم بوعبيد، لأنه لو كان موجودا لما حدثت تلك المهزلة التي حدثت، وما كنا نطلق عليه دخل خرج للبرلمان، تلك الطريقة التي انسحب بها الفريق الاتحادي والتي عاد بها إلى البرلمان. والانسحاب كان بقرار من اللجنة المركزية منذ 79، وتم التلكؤ في تنفيذه إلى 81. ولماذا لم ينفذ ذلك القرار؟ لأنه وأشهد بذلك تاريخيا، لأن الأخ عبد الرحيم كان يخشى أن يتخذ ذلك القرار بالانسحاب بشكل سياسي، وأن المعنيين بالأمر أي النواب الاتحاديون آنذاك لا ينفذون ذلك القرار. الحكم الذي أصدرته محكمة العدل الدولية بلاهاي لصالح قضية المغرب الوطنية سنة 1975 كان تتويجاً لحملة دبلوماسية عالمية شارك فيها زعماء الأحزاب السياسية. بعد المسيرة الخضراء استمرت الحملات الدبلوماسية لشرح حقوق المغرب المشروعة. تعزيز الجبهة الداخلية كان يقتضي ذلك. عبد الرحيم بوعبيد قام بجولة في هذا الإطار شملت العديد من الدول، واستغل أيضاً وسائل الإعلام الدولية لتوضيح الأمور وفضح الأكاذيب. Au moins un régime actuel, et qui pourtant sur cette affaire de Mauritanie soutient la politique du roi Hassan, de M. Bouadib. C'est une question nationale, monsieur. Et il faudrait tout de même se souvenir que le Maroc a été démantelé, mis en morceaux par la colonisation au début du XXe siècle. Alors pour nous, la lutte pour l'indépendance, c'est la lutte pour la reconstitution de notre unité, de notre intégrité territoriale. Alors il y avait la zone nord, la zone du centre, la zone internationale. Et puis il y avait cette question-là du Sahara occidental qui est restée comme l'une des dernières questions. Nous étions soutenus au début par l'Algérie, le peuple algérien, le gouvernement algérien. On lutte à l'époque pour son indépendance. Nous pensions que nous n'avions de problème qu'un problème de décolonisation vis-à-vis de l'Espagne. Et puis, il s'est produit quelque chose, le général Franco est mort, etc. Un autre gouvernement
s'est constitué à notre régime et puis il a accepté de négocier avec nous. Et nous avons fait, comme pour toutes les parties de notre territoire, un traité de décolonisation du Sahara occidental. Nous n'avons pas envahi le Sahara occidental. C'est le colonisateur qui nous a remis les clés. في قمة نيروبي 1981 وافق المغرب على مخطط عرضته منظمة الوحدة الأفريقية حول شروط إجراء استفتاء لتقرير المصير في الصحراء المغربية. عارض الاتحاد الاشتراكي خطط الاستفتاء، فألقي القبض على 3 أعضاء من مكتبه السياسي في مقدمتهم عبد الرحيم بوعبيد. إلى قرية ميسور نقل بوعبيد ومن معه لتبدأ رحلة جديدة، رحلة لم تخلو من ألم. أنا تأسفت ليه حقيقة. أولا شخصيا ما كنتش هنا في المغرب، لأن كنت خارج هنا، كنت في كينيا أنا في الوقت فاش وقعت هذه القضية هذه. والموضوع اللي كان هو قضية الصحراء، وقضية الصحراء معالجتها واحد المعالجة صعيبة، والموقف ديال عبد الرحيم هو الموقف الصحيح في الحقيقة، لأنه قضية الاستفتاء لا يستفتى الإنسان في بيته باش يقول، هو من ناحية المبدأ عنده الحق. هذا هو الكلام اللي كنا كنقولوا حنا، علاش ما غاديش نستفتيو الناس ديال فاس واش هما مغاربة ولا الناس ديال مراكش، وغادي نستفتيو مالين الصحراء ونقولوا لهم واش نتوما كذا. لكن جات واحد الظرف اللي الضغط الدولي، الحقيقة هي هذه، والدينامية اللي كانت عند هذا المبدأ ديال تقرير المصير ولا ديال الاستفتاء ديال الشعب كيخصو يقول، او واحد المجموعه ديال السكان كخصها تعبر على ارادتها. في الوقت فاش الملك، فاش جلاله الملك قرر هذه القضيه كتكتيك، ولكن دائما كيقول انه راه غادي يكون استفتاء تاكيدي. ذاك الساعه ما عندناش ندخلوا لواحد معركه في هذه القضيه هذه. بالنسبه لقضيه الصحراء بطبيعه الحال بلاغ الذي كان سبب اعتقال أعضاء المكتب السياسي وعلى رأسهم الأخ عبد الرحيم بوعبيد كان بلاغا أراد أن يوضح الأشياء، أن بعد نيروبي كان هناك تفاؤل غير معقول من أن قضية الصحراء ربما انتهت. فكان اقتراح الأخ عبد الرحيم بوعبيد على المكتب السياسي أن نقول الحقيقة حتى لا يصدم الشعب المغربي في المستقبل. قلنا ربما هذه بداية لمرحلة صعبة لقضية الصحراء وليس حلا نهائيا لقضية الصحراء، لأنه خصوم وحدتنا الترابية الانفصاليين ومنهم وراءهم أخذوا موافقة المغرب على القيام باستفتاء، وبالتالي طالبوا، أصبحت لهم مطالب أخرى كانسحاب الإدارة وانسحاب ما يسمونهم بالمعمرين إلى غير ذلك أمام المحافل الدولية، وبالتالي اعتبروا أن هذاك مكسب لابد أن يمشيوا أبعد من ذلك، في حين أنه ما طرحه بلغنا هو أن كان على المغرب أن يطرح قبوله للاستفتاء على أساس أن يكون استفتاء للشعب المغربي لقبول الاستفتاء في الصحراء. بعد الإفراج عن عبد الرحيم بوعبيد ورفاقه سيدخل الحزب مرحلة جديدة. في 8 ماي 1983 سيعرف الاتحاد الاشتراكي أزمة داخلية، أزمة عكستها المواقف المتباينة في المبادئ والاختيارات. غياب الانسجام بين مكونات الاتحاد الاشتراكي كان بداية لنشوء تيار جديد، لكن كيف انفجرت هذه الأزمة؟
إنما عرف بأحداث 8 ماي 1983 جاءت كتتويج لصراع عرفه حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية بين جناحين، جناح يمكن أن نطلق عليه جناح تصحيحي نضالي ديمقراطي يتمسك بمبادئ الحزب ويعمل على بلورتها من خلال النضال الملموس في الحياة الواقعية، وجناح آخر يمكن أن نطلق عليه جناح يميني انتهازي تكنوقراطي. عبد الرحيم بوعبيد في الواقع يعتبر تكتيكي في مواقفه أكثر منه صريح في اتخاذ المواقف الصارمة والصحيحة. فأمام الصراع الذي كان يحتد بين الجناح اليميني والانتهازي والجناح التصحيحي الديمقراطي في داخل الحزب، وهو صراع كان يمتد إلى مستوى القواعد والأجهزة المحلية ليرتفع إلى اللجنة الإدارية بالخصوص، كان ربما في الأول لا يحب أن يدخل في هذا الصراع من الناحية الظاهرية، ولكن عندما يضطره الصراع إلى الحسم في المسائل فهو ينحاز إلى الجانب اليميني. وهكذا عندما اشتد الصراع في أوائل الثمانينيات 81 و 82 اضطر أن ينحاز إلى بقية أعضاء المكتب السياسي ويوافق على التوقيف وعلى الطرد وعلى توقيف كذلك فروع الحزبية التي اعتقد بأنها منحازة إلى الجناح اليساري، مثل فرع الحزب بني ملال الذي كان انتخب بكيفية شرعية، وقام عبد الرحيم بوعبيد بمراسلة السلطة بأن هذا الفرع لا يمثل الحزب. 83 كانت مبادرة من إخوان كانوا معنا في الحزب، مبادرة خارج الإطار الشرعي للاتحاد الاشتراكي، لذلك رفضه هذا الأسلوب واعتبر أن ما حاولت أن تقوم به تلك الجماعة هو عمل فاشيستي وعمل لا صلة له بالعمل الديمقراطي وبالحوار الذي يمكن أن يكون ذاك الحزب. لذلك اقترح حالا على اللجنة المركزية طرد بعض العناصر اللي كانت وراء ذلك التحرك. من أولى التعارضات التي طرحت في الاتحاد الاشتراكي هو المشاركة في الموقف من المشاركة في الانتخابات الجماعية والتشريعية، إنه كانت عنصران أساسيان. ففي الأدبيات التي خرج بها إذا صح التعبير المنشقون عن الاتحاد الاشتراكي يؤكدون على ذلك بصورة واضحة، وربما في الأدبيات التي بل وراها حزب الاتحاد الاشتراكي من خلال هذه النقطة يمكن أن نجد الوجه الآخر لهذا التعارض. بالطبع هناك قضايا أخرى كانت مسار خلاف داخلي ووجدت أو عبرت عن نفسها بالشكل الذي عرف في سنة 83 بخروج مجموعة من المناضلين، وللأسف الشديد باقتياد هؤلاء المناضلين إلى السجن في مشكل كان في تقديري الشخصي يمكن أن يحل بطريقة ديمقراطية كما يجري بذلك الصراع الديمقراطي، أو ما يجب أن يجري أو ما يجب أن يكون عليه الصراع الديمقراطي داخل الأحزاب السياسية. عبد الرحيم بوعبيد كسياسي ينتمي إلى منظومة ديمقراطية اشتراكية كان يتابع تطورات الوضع الدولي من منطلق الدعوة إلى حوار متكافئ وعادل بين الشمال والجنوب. Le dialogue nord-sud est un dialogue qui ne pourrait être qu'un dialogue permanent. Il n'est pas très facile
de dégager, naturellement, d'un certain nombre de considérations générales, des points d'impact, des décisions. Alors, naturellement, il y a des égoïsmes nationaux, il y a des considérations d'intérêt de chaque État, etc. Mais pour nous, nous pensons qu'il faut que le dialogue continue. Et il faut également que les États-Unis, aussi bien que l'Union soviétique, soient associés à ce dialogue. Et nous pensons que ce dialogue pourrait être également un élément dans la détente internationale. À travers lui, à chaque étape, j'ai découvert un autre regard qui n'était pas purement français sur l'ensemble de ces questions, que j'aurais pu aborder comme un jeune Français parmi des tas d'autres. Je me rappelle de ces conversations comme en contrepoint. Il y avait un autre regard possible, qui était complémentaire, qui était parfois différent, qui en tout cas enrichissait la vision des choses, parce que c'était un responsable politique très important, d'un pays qui est un pays arabe, qui est un pays africain, et qui est en même temps un pays très particulier, avec ses personnalités propres, qu'est le Maroc, avec ses liens si particuliers aussi avec la France et avec l'Europe. Donc ça donnait une richesse très grande à tout ce que j'entendais, et c'était jamais exactement ce qu'aurait pu être une conversation franco-française sur le sujet. Et ça, c'est énormément à lui que je le dois, et donc à mon père, puisque c'est à partir de cette amitié entre eux. توجت الانتخابات التشريعية لعام 1984 عبد الرحيم بوعبيد نائباً برلمانياً لمدينة المحمدية. الانتخابات واجهة للنضال المسؤول والديمقراطي، والمشاركة تبقى ضرورة تكتيكية تحتمها قوانين الصراع السياسي. لا مجال للشك في هذه القاعدة. قد تكون هناك طعون وانتقادات حيال مصداقية الانتخابات، لكن على المعارضة المسؤولة ألا تنهج سياسة الكرسي الفارغ. Je dirais alors là, il me semble qu'il a été un chef de l'opposition modèle, parce que je crois qu'il a été un homme qui a su constamment, en maintenant les positions de l'UNFP puis l'USFP, des positions strictes, essentielles, sur l'essentiel, mais en gardant le contact avec le pouvoir marocain, avec la légitimité marocaine. Je pense que c'est une sorte de modèle de la conduite des affaires de l'opposition dans un pays civilisé. اقترن عقد التسعينات بحدوث تحولات جوهرية في المناخ الدولي والمحلي. قيم جديدة تظهر، تفاقم في الأزمات الاجتماعية والاقتصادية، وصعوبة في إيجاد الحلول. أي دور يمكن أن تلعبه المعارضة داخل مؤسسة البرلمان أو خارجها؟ وأي سبيل يمكن اتباعه لممارسة الضغط؟ الجواب يكمن ربما في تنسيق المواقف بين الأحزاب التي تنتمي إلى سلالة الحركة الوطنية المغربية، ولم لا الإعلان عن تشكيل كتلة لترسيخ دولة المؤسسات في إطار ملكية دستورية، وهو المطلب الذي طالما ألح عليه عبد الرحيم بوعبيد إلى جانب حلفاء حزبه. Dans son esprit, un respect de constitution, c'est la possibilité de l'alternance. Il n'a jamais cessé de lutter pour cela, c'était son obsession. Et chaque fois qu'on a voulu l'attirer, même pour des causes qu'il partageait, il disait « Ma fonction d'opposant, c'est de réclamer un pouvoir qu'un jour je peux occuper, mais qu'un jour je pourrais céder. » هل كان عبد الرحيم بوعبيد صدفة أم ضرورة تاريخية؟ كل الأجوبة ممكنة.
لكن الشيء المؤكد هو أن عبد الرحيم بوعبيد كان يملك من الصفات والمؤهلات ما جعله يحتل الواجهة سواء في العمل الحكومي أو في صف المعارضة. عندما شيعته الجماهير إلى مثواه الأخير في 8 يناير 1992 بكت وأطلقت الزغاريد والشعارات لتقاوم لحظة الحزن. توحدت المواقف والألوان الأيديولوجية في جنازته، لا يمين ولا يسار، لا سلطة ولا معارضة. هل كان الوطن في حاجة إلى عبد الرحيم بوعبيد للمطالبة بسيادة الديمقراطية من خلال المعارضة الشرعية؟